إضافة على كلام أبو حمود، إذا عندي إضافة على كلام أبو حمود، لنا تجارب سيئة بالصوت. هم ترى السلطة في فترة من الفترات، فترة قريبة، ترى ضربوا الشعب، ضربوا الرجال وضربوا النساء، وكانوا يعني يراهنون على الحل الأمني. الآن تركوا الحل الأمني ولجأوا للترهيب بالاعتقالات، وحنا نواجه السلطة بسلاح واحد اللي هو إرادة الشعب الكويتي وإرادة الشباب. ثقوا تماما أن هذا التجمع وإن كان قليلا بالعدد هو يزعجهم، ولكن المطلوب من هذه التجمعات أن تستمر. اليوم إخواننا صقر الحشاش وعبد الحكيم الفضلي وعياد الحربي والعنزي ترى يحاسبون مثل ما قال أبو حمود، ترى لإذلال الحراك حتى يخوفون الآخرين، لكن بإذن الله نحن مستمرين وندعم الحراك الشبابي، ولا نقبل بأي شكل من الأشكال المفاوضات مع السلطة. نفاوض منو؟ ونفاوض على شنو؟ لذلك الرسالة واضحة، نحن لا نفاوض لا نتفاوض مع أحد، ومطالبنا واضحة ومتضامنين مع الشباب المعتقلين. ورسالة بسيطة مختصرة لشباب الحراك. هلا ابو مشعان. استريح ابو مشعان. حياك مشعان. استريح حياك. مساك الله بالخير. رسالة مساك الله بالخير مختصرة جدا لشباب الحراك، وأنا أتمنى أن يعوا هذه الرسالة جيدا. أول نقطة، يجب أن لا نستعجل النتائج. البعض بعد مسيرة كرامة وطن 2 و3 يقول خلاص احنا زهقنا. لا، الطريق طويل. لا يجب أن لا نستعجل النتائج وأن نستمر، وثقوا بالله إن حنا قاعد كما قال تعالى فإنهم يعلمون كما تألمون. إذا حنا فعلا قاعد ندفع ضريبة للدفاع عن كرامتنا والدفاع عن دستورنا في اعتقال بعض إخواننا، واحتمال باكر يصدر حكم ضد الإخوان الأبطال الطاحوس والداهوم والصواغ، نحن ندفع ضريبة، لكن في المقابل الضريبة أعلى على السلطة. وانتم شفتوا تصريحات جابر مبارك الهستيرية اللي جاءت ردا على تصريحات جاسم الخرافي. بعد ما صرح امس جاسم الخرافي، اليوم جاءت تصريحات جابر مبارك ارضاء لجاسم الخرافي ومن هو خلف جاسم الخرافي. لكن ثقوا تماما انه يجب ان لا نستعجل نتائج الحراك. حراكنا يمكن يقعد سنة، يمكن يقعد 2 سنين، لكن في النهاية راح تنتصر الإرادة الشعبية. ونقطة أخيرة ومهمة جدا، أيام بداية حراك ارحل يا ناصر كانت التجمعات ترى بهذه الأعداد، ومن ثم تزايدت من 50 إلى 500 إلى 5000 إلى الرحل ناصر محمد. الآن الوقت اللي قاعد نمر فيه الآن، أنا على ثقة إن في النهاية راح تنتصر الإرادة الشعبية. لكن نقطة مهمة جدا، ناصر محمد اللي كان متابع للحراك بدأت حملة ارحل يا ناصر ب2009، وكان يفترض أن يرحل ناصر محمد ب2010، بس تأخر رحيل ناصر محمد سنة كاملة. تعرفون ليش؟ تأخر رحيل ناصر محمد إلى 2011 سنة كاملة، وهو كان منطقيا وفقا للمعطيات المفروض يرحل ناصر محمد في نهاية 2010. تأخر رحيل ناصر محمد لبعض الأخطاء اللي كان يقع فيها بعض شباب الحراك. إذا تذكرون الندوة تكون في ساحة الصفاء ولا ساحة العدل، هذا أخر رحيل ناصر محمد. الآن إذا أحد من شباب الحراك يروح يقعد مع أحمد باقر أو مع جابر مبارك يمثل نفسه، ما يمثل الحراك. احنا ما نقبل نتفاوض مع أي شخص كان. ألغيناهم القاموس. نعم، والتفاوض يا أخوان ترى معناه كأنك تقر إن الآن المعتقلين ترى مدانين، لكن احنا قناعتنا أنهم مو مدانين. وإذا كان من أرسلت السلطة للتفاوض وقعد مع أي طرف من الأطراف وهو ما يمثل نفسه، إذا كان عندهم يقين إن أو عندهم مبادرة يطلعون الشباب بدون تفاوض، لأن احنا قناعتنا أن جميع الشباب المعتقلين اعتقلوا بناء على شنو؟ على محاكمة نوايا. وكلكم مريتم، وأنا أقول لازم نستمر في هذه التجمعات. ترى أقسم بالله العظيم إذا تراخينا الكل شباب الحراك
راح يسحبون واحد ورا الثاني. وقدامنا ابطال النواب اللي هم دائما يحاولون يعزلون النواب عن شباب الحراك. مسلم البراك وخالد الطاحوس وفلاح الصواغ وبدر الداهم دائما يقولون وهقتوا شباب الحراك وانتم النواب ما عليكم قضايا، هم باكر راح يحاكمون. يحاكمون على شنو؟ يحاكمون لانهم قالوا اللي في قلوبكم. مسلم البراك في خطاب الشهير اللي انا قلتها في كذا مكان واكدها، ان خطاب مسلم البراك يمثل كل حر من ابناء الكويت. نعم لن نسمح لك يا سمو الامير، لن نسمح لك في التعدي على الدستور، وهذا من حقنا، وهذه الوثيقه اللي بيننا وبينكم، لا نقبل لاي شخص كان ان يتعدى على هذا الحق. لذلك رساله نوابكم ورساله حتى لما يتكلمون ان وين ابنائكم اليوم، ابن احمد السعدون عبد العزيز مطلوب كذلك في قضيه، احمد سيار وجميع رموز الحراك وشباب الحراك. لكن ثقوا تماما اذا استمرينا في هذه التجمعات والله مثل ما صار في قضيه الكفالات، تذكرونها كانوا يحاولون يدخلون كاهل الشباب في انه ادفع 2000 وادفع 2000 وادفع 2000، لكن في الحركه اللي سووها خالد الفضاله والرسام والقبندي في رفضهم دفع الكفاله في حمله لن ندفع، احرجت النيابه اللي بكل اسف صرح رئيس النيابه قبل فتره وش قال؟ قال احنا مو كل يوم راح نجامل السلطه، وهذه كلمه خطيره جدا يجب ان نستوقف عندها. مو كل يوم راح نجامل الحكومه، هذا الكلام انا افهم منه انه جامل الحكومه في فتره سابقه، لكن في النهايه مثل ما رضخوا والغوا الكفالات وقام اي معتقل الان يطلع بكفاله شخصيه، اذا استمرينا انا على ثقه ان كل الاخوان اللي داخل السجن، وانا ما اسميه سجن اسميه معتقل، انهم راح يخرجون. وفي نهايه الحديث في كل دول العالم تسقط اي اراده امام اراده رب العالمين.